السلام عليكم خوتي، الله يحفظكم، الله يجازيكم بخير. انا اليوم طلعت، انا هي العروسة اللي بزاف ديال الناس واخده فيديوهات وبزاف ديال الناس واخده كذوب. وانا اليوم طلعت نوضح لكم واحد الحاجه، الله يجازيكم بخير. لحد الان دابا انا كندوي بالادب وبالاحترام. واحد طالع كيقول لك الدريه مسكينه عندها 18 عام، باغي يدير ال buzz على ظهري. انا مسكينه عندها 18 عام. واحد الممسخ حتى هو داوي كيقول لك خوها باعها، ما باعها. اش باع فيا خويا؟ خويا انا انسانه مسؤولة على نفسي، 23 سنه، عارفه اشنو كندير. شكون هو هذا باش غادي يجي انا غيبقى داوي عليا؟ شكون انت ولا شكون انتي؟ انا اليوم طلعت باش نقول لكم واحد الحاجه. هذاك السيد كنعرفو من مده 5 سنين، كيبغيني كنبغيه، كيحترمني كنحترمو. خلى بلادو وخلى ما عرفت اشنو باش يجي ويدير الحلال. احنا تزوجنا في الحلال، شاركنا معاكم شي حاجة في الحلال. ناضوا المسخين، ناضوا المعفنين، ناضوا واحد كيقول لك خويا حكا. خويا ما محتاج حتى شي واحد، لا لك ولا ليه. خويا ما محتاج حتى شي واحد فيكم، وحتى عائلتي ما محتاج حتى شي واحد فيكم. انا انسانه مسؤولة على نفسي. حتى شي واحد فيكم ما غادي يجي يوري. واحد مثلا كيقول لك حكا ما حكا، انا نوريكم. انا انسانه مسؤولة على راسي، مسؤولة على نفسي، مسؤولة على ذاتي. حتى شي واحد فيكم ما يجي يقول لي انا كذا ولا كذا. حتى شي واحد، كل واحد يديها في راسو. انا واحد كيقول لك عائلتها باعتها، اشنو شرا ليهم؟ شاركت معاك اخويا الدار اللي شرا ليا، شاركت معاك الطوموبيل، شاركت معاك الذهب. اشنو شرا ليا السيد؟ انا اش وريتك شرا ليا باش تقول انت هذا ولا هذا؟ هذاك الزواج هذه اخر مره. اي واحد فيكم كان هنا في المغرب ولا برا المغرب غادي نلقاه منزل الفيديو ديالي وقايل كان واحد اخر، مثلا السي نزل التصويره ديالي حاططها في ال live ديالو وكيتكلم. باش من حق انت؟ باش من حق منزل لي انايا؟ هذاك السيد عايش حياته، هذاك السيد درنا شي حاجة في الحلال، الله يسهل علينا وعليكم. علاش نتوما باقيين كطولوا في الهضرة وكتكثروا في الكلام؟ سالينا. اخر مرة واخر مرة غادي نلقى شي واحد منزل فيديو ولا منزل التصويره ديالي في ال live ديالو، غادي نتابعو قانونيا وقضائيا، حيت هادشي اللي كديروا فيه تشهير وكتشوهوا بالسمعه ديالي وبالسمعه ديال عائلتي وبالسمعه ديال المغرب. بنت المغرب اشنو دارت؟ نتوما كون كنتو ولاد المغرب وكتخافوا على الاب بلادكم ما كنتوش غتقولوا هاد الهضرة في بناتكم، ما كنتوش غتقولوا هاد الهضرة في اختكم. انا راني مغربية بحالي بحالكم. احترموا نفسكم واحد شويه. كتبينونا بواحد الصورة بلي حنا محتاجين للناس. اخويا الله يهديكم، اتقوا الله في نفسكم، راه عندكم خواتاتكم وعندكم بناتكم، اتقوا الله في نفسكم. هذه اخر مرة غادي ندوي بهذه الطريقه. واللي لقيتو منزل فيديو ولا تصويره ديالي في live، قسما برب الكعبة الا نتابعك قانونيا وقضائيا. اللي جيك تقول لهم هذه قاصر وعندها 18 عام وعائلتها مشوهينها وعائلتها، واخويا دخل سوق راسك. انا هاد السيد انا اللي بغيت وانا اللي اختاريت، واش دخل عائلتي؟ واحد جاي كيقول لهم عندها 16 عام 8. اخويا انا راه عندي 23.